معول علينا. على ال marteau. معول عليك انت. انا معول عليك انت de toute façon. شوف شكون يربح. كاين gage. c'est مازال ما لقيتش كيفاش ندير معاك sérieusement. كاين gage، كاين quiz. عليك. كاين quiz؟ oui. ما كنتش على بالي، صح والله ما كنت على بالي بلي كاين quiz. Alors واش راكم جايبين لنا؟ Alors فيفا في القلب، bien sûr راح نتكلموا على طور Ultimate Team et bien sûr جبت لكم les résultats تاع le grand tournoi تاعنا، الدور الاول، c'était la clôture هذا الاسبوع. خلاص c'est bon، الاسبوع الاول كملنا. الدور الاول c'est bon، كملنا معاه. ميرسي خويا، يعطيك الصحه. Alors Journal du Geek كيف كيف كل سمانه نحكيو الخطرة على God of War، مبيعات ضخمه، Star Wars Survivors كيف كيف grand jeu، et surtout Harry Potter Hogwarts Legacy، اللعبة اللي تخرج d'ailleurs اليوم. شاف بديت نتوسوس لك مع God of War، ما نكذبش من الاخر، parce que est-ce que يخلصوك، est-ce que كاين placement de produit؟ عندي مصالح. باش نقسموا معاك حنا، normal نخدم على روحك، au moins نقسموا معاك شويه. ما عفسه فيها زعما نربي في الحياة تاعو، ما شفتش. انا نشوف فيك بديت tellement تلعب فيها بزاف وتحبوا بزاف، بديت تشبه له. حيب يجيبها à la كراتوس. انا نشوف واش الضربة الحمراء. با نهضروا عليها كازوزه. هاي جاية الضربه. انا اللي جايب لكم les différents modes تاع PUBG و les résultats تاع la deuxième semaine و bien sûr les best kills تاع شحال مازال déjà؟ شحال مازال squad؟ شحال مازال؟ نصهم وقيلا راحوا، c'est bon. لا، انا في deuxième semaine، ما قعدوا 2 semaines واحد اخرين ومن بعد يلعبوا la finale تاع le premier mois. بعد فكروهم في 256 باش يزيدوا يسجلوا معنا. بالك باللي كاين. قريب نحلوا التسجيلات. نحلوا التسجيلات. هذه لونسيوها في la page Let's Play bien. Exactement. وتقرعيج واش داير؟ اليوم جبت لكم سيف، انت جبت marteau، انا جبت سيف، وبعدها تفهموا علاش جبت سيف. هذا ما كان. C'est tout. لغز هذا ماشي. Devinette. De toute façon كاين كرسي قدامك تما زياده. حبيت تجي تقعد هنا. لا لا لا، كاين invité معنا. De toute façon كاين معنا يعني واحد الاخت invitée très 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 spéciale parce que تخدم في domaine نحبو بزاف. ما هضرش بزاف، نشوفوا ال VTR ومن بعد نقعدوا نقصروا. كما على بالكم في السينما العالمية كاين صناع الازياء التنكريه والشخصيات الخياليه، mais شكون قال لكم باللي كان غير في الخارج؟ معنا اليوم في حصة Let's Play مصممه ازياء سينمائية وتنكريه 100% جزائرية. بعد ما كملت قرايتها في اللغة الانجليزية و les arts graphiques، ديفلوبات الموهبة تاعها وحبها ال costume design في الفن السابع. شاركت في مهرجانات كبرى كما الفيفدا 2019 وين ابهرتنا بال costume ديالها تاع Captain Marvel، وبيناتنا شبه grave ل Brie Larson. نخليكم تكتشفوا معنا ضيفة اليوم بديعة the hidden artist.